انا لايف دوكا اول خطره نديرو لايف على 7 و23 دقيقه دوكا شكون الاول اللي غادي نديرو تكليتي اللايف تاع 8 راك شايف يدخل؟ رانا اون افونس جامع رانا اون افونس يا ليكيب والله غير ما دخل حتى واحد 6 سكوند مازال ما دخل حتى واحد يا طلع معليش شكون الاول اللي دخل شكون الاول اجل بقول حاضر هم 3 اجل شكون تاعي بارطاجي اللايف مجدة بارطاجي توت سويت ليكيب زينه واش راكم شويه 11 واحد السلام عليكم ان شاء الله راكم بخير شكون الاول فيكم اللي دخل شكون الاول يا ليكيب dommage عندك le share screen je pouvais partager avec vous des slides تعبه ما وجدتش كمان لي سلايد معليش اليوم نحكيو اليوم راح نحكيو نديرو فورماسيون على البيانو كامل في ساعه ولا فورماسيون تاع دي فوا هكذا كي نهضروا باغ اكزومبل على لي زون دو سيرفو ولا نبغوا نشوفوا لو سيرفو كيفاش داير باش نعرفوا وين راهي لا زون تو فوا تقدر تبارطاجي هو نورمال ماهوش هذا هو اخر لايف بربي ان شاء الله ليكيب الزينه واش راكم شويه تحياتنا اخويا الزين واش راك راني قلت لك غير دير واش قلت لك راني جيت نقرا اسمك ما نسيتو خلاص ما غير دير اسم واللقب جمال الدين حجره تحياتنا اخويا السلام عليكم محمود يا اخويا اقسم بالله غير ديما شوفي انا هذا شتي الانسان هذا سيب كونسيون تاعي راه مسجل عليه تصوير كي نشوفه من بعيد يبان هذاك تاع سنه سعيده هذا شوفي من بعيد شوفي سبحان الله محمد السلام عليكم تحياتنا عبد الرحمن تاع سنه سعيده هذا je vais partager tout de suite شوفي سبحان الله نقصد على بالي فوالا باش نبارطاجي هكذا تحياتنا محسن السلام عليكم اختي ميلينا السلام عليكم عبد الرؤوف عمر السلام عليكم حكيم وعليكم السلام انزل في اللام عبدو السلام عليكم قال لك اليوم النعس في الذهني داير حاله باذن الله خويا العزيز هشام السلام عليكم تحياتنا خويا العزيز الله يجازيك ان شاء الله رحاب السلام عليكم اختي ضياء الدين وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته علاء وهشام وعليكم السلام وان شاء الله كيما راكم بخير ودوكا كنت تبع روحي راح نبقى غير نقول السلام عليكم السلام عليكم ايا ليكيب سينا بارطاجيونا اللايف هذا دارها ديفرنت صحيتو اذا بغيتو بغينا اخويا العزيز بغينا ونتايا حسب لا فوتو دو بروفيل هذا وين اكسبتيت هذا وين درت دوموند في الدخله باش تدخل الجروب تاع تيم خدمم وكتبت بطل وجاوب على الاسئله وك ما درتش الايميل تاعك بصح راني اكسبتيتك معرفه ان شاء الله بخير يا ياسين محمد من سطيف متشرفين بك وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته يا اختي ميرينا تحياتنا الياس وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته الف تحيه من القلب خويا العزيز محيو السلام عليكم اخويا اني حاس روحي وليت نهضر كي المره هكا ليكيب الزينه بارطاجيونا اللايف من فضلكم الله يجازيكم نتايا بارطاجي اللايف انت يا اختي بارطاجي اللايف نتايا طاقي زوج صحابك وانت يا طاقي زوج صحابك طاقيونا غير الناس المليحه المتربيه اللي كيما نتوما باش يتبدل الفكر وباش نديفلوبيو في ريوسنا وباش نبدلوا تخمامنا وباش تتبدل الجزائر والجزائر ما خير ان شاء الله يا ربي بكل مهم. واش راك يا مجده؟ والله الحمد لله وانتوما ميرسي بوكو يعطيك الصحه جمال على لو سوجي اليوم دافوار في لا موا مالغري راك عارف لومبوا دو طون كيفاش راه صاري دونك والله ربي يجازيك انتيا ليكيب باش نقول لك بيبي
خلات الدار، خلات كل شيء. غير دعيو باش البيبي يخرج حاجه كبيره ويحفظ ربي ويولي حاجه كبيره ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. جي معنا المعرفه ما والله ما بالساهل، ما لا غير تهلاو فيها. انا خاطي هما يتهلاو فيك. انا بالي حمروا لي وجهي كيف تزيد تخدم يا ما شاء الله. الله يسلمك. متشرفه كاع. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ربي يحفظك خويا ديما بجديد في مختلف المجالات. قدر اليوم في لابيانال في المخ، غدوه نروحوا لي سيت ويب نورمال، غير غدوه نروحوا للعراس والموسيقى. هذه هي. المخ يقدر يتقبل شحال من حاجه. شوف علاء قال لك نبداو الاسئله ولا مازال ما نبداوش بلي كيستيون حتى تعطينا الاستاذه مجده شكون هي، واش قرات، كيفاش قرات، وبعدا واش هي لابيانال. تحاول تعطينا مثلا باش نقدروا نطرحوا اسئله وبريسيزي. الله يجازيكم. سما عطيونا اسئله شغل ديريكت باينه، ماشي زعما ما نعرف راني حاب نولي نطير كيفاش نولي نطير، ما نعرف هذوك الاسئله كيفاش. كيفاش نولي سعيد في حياتي وهذوك. لا هذوك بالك هذوك لازم لهم دي سيونس وقعدات والدنيا. عطيونا اسئله قال المخ كيفاش نعرف مخي وش هي الوسيله اللي تساعده باش يتعلم. اسئله كيما هكا بانوا لي كيستيون. هيا ليكيب نتكلوا على ربي سبحانه. اللايف وانا مازال ما بارطاجيتش بصح نتكلوا على ربي. مجده واش راكي؟ ولا تري بيان. شكون انت؟ انا عندي كيستيون معروفه اللي هي يقولوا لها من انتم كما قالوا القذافي. Alors, Rani, je reçois des messages en même temps. Donc, qui m'a goûté. Donc, à la base, j'ai amené le domaine à l'entreprise. Donc, Rani multinationale. Donc, j'ai fait exactement 3 multinationales depuis en 10 ans. Et dans le domaine à Saïdalani. Donc, tout ce qui est pharmaceutique, les produits. En tant que dans le domaine de la vente, c'est-à-dire que le domaine il demande des menus dans le domaine de la communication. Sauf qu'à chaque fois, je trouvais qu'il y avait une oxane fait le domaine de la communication. Donc, à un certain moment, بغيت نطور هذا الكوتي نتاعي نتاع التواصل، سواء مع الكليون ولا مع لي كوليغ نتاوعي ولا ومشيت درت un MBA, donc master en business administration, d'accord. Donc côté درت spécialité en management. Et qui j'ai dire le sujet de fin d'études تاعي, donc après 2 ans خدمت على الدومين دو كوميونيكاسيون كيفاش نخص الماناجر يتواصل مع لي كوليغ نتاع ليكيب نتاعه. Donc comment manager une force de vente. كومون اسمعي كاين الفرنسي والدارجه مجده. كاين اللي يفهم اونغلي، كاين اللي يفهم فرنسي، وكاين اللي يفهم غير العربيه، وكاين اللي يفهم كلش، وكل واحد كيفاش باش يفهم كامل. خلطي صفا فوالا كوزينه. Donc management, comment gérer une force de vente. إذا كيفاش تخدم مع اون ايكيب تاع لا فونت دون الدومين جينيرال، que ce soit في الفارماسيوتيك ولا في اي اداره اخرى. دونك ان فوزون هاد لي ريشيرش نتاعي طحت في لا فاموز PNL بروغراماسيون نورو لينغويستيك اللي ا سو مومون لا كنت دايرتها غير اون بتي موديول هكذا في الماستر نتاعي. À la base, je suis biologiste, hein. Je n'ai rien à voir avec le domaine du commerce. Je suis biologiste à la base. Mais bon, je l'ai derrière moi, la biologie. Et donc, peut-être c'est quoi la programmation neurolinguistique? Je me suis dit, mais finalement, c'est un outil qui قادر في هاد الحاجة اللي نحوس عليها في الدومين de la communication. Finalement, il y a PNL, tu vois. Donc, طورت les recherches نتاعي واتصلت بune équipe de recherche, une équipe de formateurs في الكندا. D'accord. Donc, دخلنا في هذاك مشيت درت la formation نتاعي معاهم et pour me faire certifier en tant que coach. Donc, aujourd'hui, je suis certifiée en tant que coach
PNL, mais spécialisé. C'est-à-dire à un moment donné de la PNL, parce que la PNL, comme tu le sais, c'est un monde. C'est-à-dire c'est toute une science. À un moment donné de la formation, ما درتش la PNL كامل, حبست درت une spécialité. وهي orientée solution. Ce qu'on appelle une approche orientée solution. هذه l'approche orientée solution, c'est une هي بروحها l'élève تاع les fondateurs تاع la PNL هو اللي دار l'approche orientée solution. C'est-à-dire que قرا عندهم. D'accord. Voilà. وش الرول لو كوتش هذا؟ كيفاش؟ لا نعمتك دائما لو رول زعما نقولوا شي الدور نتاعو نتاع لو كوتش. نكمل لك برك لافون تاعي مع Non, معليش, on continue. Et après, qu'est-ce que j'ai fait? Donc, دخلت dites vraiment هكذا des notions تاع la PNL ودخلتهم في الخدمة تاعي au quotidien parce qu'à l'époque كنت عادة en entreprise. Et j'ai vu كيفاش la transformation صرات. C'est-à-dire que le même client كنت نشوفه كان يقول لي لا ما نديش عليك, بدلت برك لا مانيير تاعي كيفاش هضرت معاه, قال لي واه ندير عليك grâce à juste un ou deux outils استعملتهم la PNL. Donc استعملتها aussi في التيران en tant que. Et après donc كملت درت الماستر تاعي وخرجت. Donc aujourd'hui je suis coach professionnel et en même temps dire les formations dans le domaine en général تاع la PNL ou là je me suis spécialisée في l'entreprise. Donc ندير la prise de parole en public par exemple, كيفاش تجيري ستريس تاعك كي تكون en poste, كيفاش هذه هي. الدور تاع الكوتش. Je reviens à ta question. الدور تاع الكوتش قوة ما شتي دوكا جاتني كيستيون بلا الكوتش. وش هي لا بي ان ال بكل بساطة بالدارجة منا وش هي البي ان ال؟ Exactement. Alors, واش هي la PNL? Déjà, il y a programmation neurolinguistique. On est d'accord. برمجة عصبية لغوية. Donc, تجيك la question علاش رانا دايرين برمجة مع عصبية مع لغوية. واش دخل اللغوية في العصبية؟ Tu vois le concept. Déjà, هذه جاية من l'histoire تاع la PNL. كيفاش la PNL تولدت؟ هي تولدت من عند ان بسيكولوج اللي كان متخصص في الدومين تاع العصبيه اللي هو بندلر, داكوغ, مع غريندلر كي ايتي لوي لينغويست, كان متخصص في العلم اللغوي, واللي هو ايتي اصلا هو البروفيسور تاع بندلر. كان بروفيسور تاعه عطاه لو سوجي تاعه, قال له شوف لي الترافاي دو فان ديتود, كان يفوت في الدكتوراه نتاعو بندلر. قال داكور, كي شاف لي ريشيرش تاعو عجبوه, قال له باغ كونطخ ان طون كو لينغويست راني باغي نعطيك كلكو رومارك. عطاه كلكو رومارك في كيفاش لا مانيير كيفاش يقول ديك الحاجه, ماشي غير كيفاش يديرها, ماشي غير ان طون كو بسيكولوج, كيفاش يقولها. ما غادي نهضر لكم بالوهرانيه, معليش. هضري سي براحتك, هضري بالتونسيه, هضري بالمروكيه, هضري كل. فوالا, معليش اليوم ديروا ستاج تاع وهرانيه. دونك وهو يا ما حاجه نسيت نقولها, راحت خلاص من لساني. هذا كاني انا نركز اني مع بندلاخ ويا جدك واحد الكلمات غير كان هازار اسمواتهم يتشابهوا. هي صراحه واحد شكون تاع بندلاخ هما سي دو سي دي امريكان على باز. واحد تاع الاعصاب, بندلاخ تاع الاعصاب وتاع اللغه وشي بندلاخ سي ان بسيكولوج تو سامبلوم, كان يفوت في الدكتوراه نتاعه. وغريندلر سي ان لينغويست, داكوغ, يخدم في علم اللغات. دونك قال له سي تري بيان لا ريشيرش نتاعك اللي درتها, بصح viens on va voir كيفاش قادرين نشوفوا كيفاش نقولوا هذيك الحاجه. et c'est là où ils se sont intéressés des modèles, c'est-à-dire راحوا حكموا الناس ناجحين وقال لك on va les modéliser, غادي ندوهم كمثال de réussite.
ونشوفوا كيفاش. Donc la PNL, elle se base sur la modélisation. كيفاش قادرين نستعملوا comment dire un parcours de réussite تاع quelqu'un. موديليزاو 3 تاع الناس. موديليزاو إريكسون اللي هو bon c'est le fondateur تاع l'hypnose إريكسونيenne. l'hypnose وكيفاش يقولوا l'hypnose en arabe؟ التنويم المغناطيسي، التنويم الإيحائي. المغناطيسي voilà. Donc Milton Erickson. Le troisième c'était Virginia Satir. Virginia Satir, c'était la fondatrice de la psychothérapie familiale. La psychothérapie familiale, la prise en charge de العائلة. لا اسمها Virginia Satir. ليكيب اللي راكم تسمعوا عاونونا كتبوا شويه باش ليكيب واحد اخرين الى اللي ما سمعش من اللي يقراو. تفضلي معاك. فيرجينيا ساتير علاش داوها كوم موديل؟ باسكو ils ont remarqué كي دخلت معاهم في لي ريشيرش ils ont remarqué بلي كيفاش كاع لي جون اللي يفوتوهم منها ان بسيكوثيرابي كان عندها نسبه نجاح كبيره. دونك قالوا علاش هي عندها نسبه نجاح كبيره؟ شافوا باللي في لا مانيير كيفاش تهضر مع لي باسيون تاعها عندها اون مانيير كيفاش تهضر معاهم. سي بور سا رانا نروحوا للدومين اللغوي با سولمون العصبي، ماشي غير العصبي وحده. فهمتك. Le troisième c'est Peirce. Le Peirce c'est le fondateur تاع la gestalt thérapie. هذا c'est راس المخ تاع une manière de prendre en charge. Donc رانا غير في البسيكولوجي ندورو. Alors que دروك البي ان ال كي نجو نشوفوا elle est utilisée partout. في الدومين تاع المانجمنت، في كل موسيقى، في كيفاش الموسيقى، في كيفاش تسوق الموسيقى، في الموسيقى، في الماركتينغ، في كل شيء. فوالا هذه كيفاش نبعث البي ان ال. اسمحي لي اون فوا يعرف العبد كيفاش يستهدف يطارجيتي المخ تاع الانسان صاي يربح في اي حاجه يدخلها. اكزاكتومون. يبيع اغنيه يغنيها ولا رسمه يرسمها ولا اي حاجه. اون فوا برك يعرف اللونغاج تاع المخ هكا. هذه هي. دونك داروا هادو لي موديل وبداو يقروا عليهم اي او فور يا ميزور بداو يموديليزو ناس واحد اخرين اللي هما صادير كو اشاك فوا واحد كان جايب حاجه فا il a réussi فيها. هذه في لي زاني 70 راني نحكي لك. اني معاك. وفي لو سونتر هذا تاع باولو التو دونك في الامريكان كانوا يستعملوا هذه لا نوفيل ديجا دخلوها كوم نوفيل بريز ان شارج c'est-à-dire que ما ولاوش غير في لا بسيكولوجي كلاسيك. بيان سور كي زادت كان عندها انتقادات كبيره. دونك لي زونسيان بسيكولوج كانوا يقول لك واش كيفاش هذه طريقه جديده انا ندي عليها جو في بروندر ان شارج لي باسيون بها اي تو. وكاين ناس واحد اخرين يعني توجور واحدين يخرجوا من لو تا ويستعملوا صوالح جدد. دونك ils ont utilisé la PNL. ايوه في les années 80 جا هذا ستيف دو شازر مع مرته كاين c'est une asiatique. شافوا باللي هاد الناس اللي كانوا يستعملوا معاهم ميم لا بي ان ال يافي دي جون اللي ما كانش عندهم نجاح كبير. داكوغ. قال لك علاش ميم عندك حاجه اوسي جديده كو لا بي ان ال ونطرقوا بها للمخ ونعرفوا كامل واش يصرى ونعرفوا كيفاش نكومونيكو مع الباسيون وهكاك ما عندناش ما عندناش نسبه نجاح كبيره. كي جاو يشوفوا سيتي براتيكمون واحد 80 ولا 100 بيرسون كانوا كامل توكسيكومان. مدمنين على سيتي دي جون اللي من هذوك الفئات تاع امريكان اللي فريمون كانوا غير مع لا دروغ ومع هذيك اي تو. لي ميثود بزاف لي ميثود ما مشاوش معاهم باش يحبسوا الادمان نتاعهم. فينالمون ابري كلكو سيونس بين معاهم شافوا باللي نسبه كبيره
كان عندهم ابري اون دو سيونس يقولوا لهم صاي خلاص كملنا ما راناش ندو لا دروك تاعنا ولا ما راناش نكملوا ولا ما راناش صاوي. ils se sont posé la question واش صرا معاهم هادو باش qu'est-ce qu'on a fait باش on a eu des résultats. il y avait des gens اللي حبسوا ما ولاوش يجوا لي سيونس كي كانوا يعيطوا لهم قالوا لهم خلاص ما نجوش باسكو صاي برينا. t'as compris. دونك هادو كي شافوا معاهم finalement ça c'est comme ça اللي نشأت la méthode de la spécialité نتاعي اللي هي approche orientée solution. وهنا في الجزائر je suis la seule à la pratiquer ما كانش اللي عندها هاد بالعربيه مجدة الطريقه المتجهه الى الحلول orientée solution. فوالا كي شافوا هاد الناس واش صرا معاهم tout simplement remarquaو باللي سي دي جون اللي كي كانوا يديروا لي سيونس معاهم ما كانوش يعطوهم هما الحلول. سيتي با لو بسيكولوج اللي كان يعطيهم الحل، كان يبوزي له دي كيسيون دي كيسيون دي كيسيون دي كيسيون باش على فان هذاك سيد ولا هذيك المراه هي اللي كانت تبوزي فوالا هي اللي كانت تمد الحل وحدها. فوالا سما هذه الطريقه لتوجيه الحلول. سماك شغل ندي مخك نحكموه بشوي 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 وجهه هو يفكر الحل اللي هو يناسبه. سما بالك يناسبني ما يناسبكش انت خلاص. عليها الناس كي يطرحوا حلول بالك يصلحوا على واحد وما يصلحوش على 9. تو كومبري. نقدر نكملوا لايف نحبسوه. راني نشتي بزاف هاد الامور جدي كان غطت البحر قد سخط ومانيش باغي نخرج منه نشتي المخ. تفضلي اكزاكتومون صا. بون انا عندي المسجد جست حدايا دونك غادي تسمع الاذان اكثر مني. ثبتنا في طريق ان شاء الله بيان سور. فوالا je sais pas si tu vas m'entendre. ça va هكذاك تسمع فيها. شوفي نديرو بوز خلي الاذان في عقله ما حتى مش كنكملوا الاذان ربي يثبتنا في طريق ان شاء الله. ليكيب كش معكم دي كيستيون حبوا توجدوهم لا ما كانش مشكل. باش كي ندير هكا وشي صرا زعما ليكيب جيسبار راهو عجبكم الحال. جيسبار راهو عجبكم الموضوع بزاف مليح باش ان شاء الله بالك نتعلموا كل واحد فينا يتعلم يتعلم ويحكي مع مخو يتعلم اون فوا الانسان ما يبقى علاقه مع مخو يولي صح عليه. ربي يثبتنا في طريقه ان شاء الله يا ربي الكريم وكل مؤمن. امين يا ربي. ربي يتقبل على كل. دونك هذه هي. تفضلي يا استاذه، تفضلي يا مدام، تفضلي يا مجدة، تفضلي كلش. الله يسلمك يزيد فضلك. دونك هذه هي سبب اللي هاد الناس فينيسي باغ اون مانيير كيفاش كنا نهضروا معاهم كان يمدوهم الحلول. من هنا اللي خرجت لا ميثود اورينتي سوليوشن وين الكوتش هذا كي تخدم معاه جامي ما يمدلك لي كونساي. هو لي كونساي لي سوليوشن يجوا من الانسان نفسه. وعلاش جامي؟ جو vais te répondre pourquoi. تفضلي. parce que on part du principe اللي هو اي انسان متخصص في المشكله نتاعه وما كاش انسان واحد اخر يكون متخصص اكثر منه من المشكله نتاعه باسكو الوضعيه تاعه تخصه هو
هو راه عارف واش هو راه عارف لو بوركوا لو كومون علاش كيفاش وقتاش تصرا هاد المشكله. Je vais vous demander d'imaginer par exemple le moment stressé pendant la prise de parole كيفاش كي تجي تهدر devant الغاشي ولا كيفاش كي تجي تهدر devant الناس كي في réunion ولا d'accord. donc هذا par exemple مشكل. كاين ناس انا je les ai pris en charge وين يديروا لا réunion كي تجي الوقت تاعه باش يهدر ما يقدش يهدر. c'est-à-dire c'est un handicap. c'est pas possible كي يخرج كلمه من فمه. Donc avec l'arabe, avec هذيك, il y a des gens même qui me parlent de vouloir, c'est-à-dire حاشاكم يمشي يتقيا ولا parce que stress il est énorme. ماشي بين l'inconscient تاعو اللي راه يدير في الامور بدون هو exactement ça le dépasse. Donc à ce moment-là كيفاش انا شكون انا باش نجي نقول له voilà qu'est-ce qu'il faut que tu fasses. انا نروح نعرفك خير من راحه. نعم الله يجازيك. راكي شوفي كي في بوان بزاف مهم وماذا بيا الا كي حابه نخليك وحدك في لو كرون ايكران توصلي ميساج للناس اللي راهي شوفي للناس اللي راهي ديجا ما عندها حتى علاقه بلا كومبيتونس وما عندها حتى علاقه بكلمه كوتش وما عندها حتى علاقه بكلمه كوتش دو في وما عندها حتى علاقه بهذا الموند كيما راه اللي شاف كالكو فيديو في اليوتيوب. شوفي هكا ما رانيش كونتر لوطو ديداكت. انا عذو بلا نتاع انا اوتو ديداكت بالك بنسبه قد سخط مانيش كونتر الناس اللي هم اوتو ديداكت. بالعكس لوطو ديداكت بالك يدير حوايج اللي بالك الاكاديميك ما يقدرش يديرهم. بصح كاين حدود سبحان الله. ماشي زعما كالكو فيديو تولي صاي مدرب معتمد من قبل عباك فزدوها يا مجدو. وشي صرا هنا وشي صرا عباك الوقت اللي رانا فيه دوك انا واش ندير نهز تليفون ونهز 20 اورو ندير تصويره ندير فيديو ودوك نبوستيها نمد 20 اورو الفيسبوك ويخرج لي ما على باليش شحال ونقول لهم كامل كيما راكم بلي راكم عندكم مشكل في نفوسكم ونقنعهم. دوك انا زعما عطاني ربي لارت كومونيكاسيون نروح نقنعهم باللي نتوما راكم ما لاباس بكم وعندكم شغل مشكل في الثقه بالنفس وفيكم السيد بالك لاباس به صح تخلق له معتقد باللي عنده مشكل في الثقه بالنفس ويجي عندي يبيع له فورماسيون ما على باليش بشحال. وانت هذو الناس اللي ما عندهم حتى علاقه بالموند وشوفي واش راهم يديروا. فما بالك بالناس اللي راهم نقولوا دي سبيسياليست ومازال ما لحقتهمش الفكره تاع التوجيه الطريقه لتوجيه العقل للحلول. فهمتي شحال سما هاكي باك سبحان الله يا جدك بسم الله ما شاء الله قريتي حتى نعيتي وان شاء الله تزيدي تعلمي اكثر وراكي قاعده تقولي شكون انا باش نجي نعطيك حل. وي فهمتي نورمال. شنو عندك ميساج تقوليه للناس اللي راهي تمد بالك في المشاكل ماشي تمد في الحلول. اي تزيد تفلت الناس تزيد تغرق في الناس باللي راه مرض باللي عندك احلام اليقظه باللي عندك مشكل في الثقه بالنفس باللي عندك من وهو السيد بالك لاباس به. واذا كان مشكل ماكش انت اللي تعطيه الحل. كاين طرق بالك تقرا كيما قرات مجدة تقرا اقرا اتعلم وتولي تتعلم كيفاش توجه العقل البشري لايجاد حل تاع هذاك الانسان. سمحي لي كي ديتك لا بارول بصح ولا كونترير فازي ميساج تقوليه غير قوليه زعما وكملي فيه. نو لو دومين تاع لا بي ان ال المشكل وين راه سي كو سي دي ميثود دي جون جدد. on parle pas d'une science كيما الطب راهي في آلاف مئات السنوات. on parle d'une science اللي عندها quelques années et on parle de méthodes simples ساهلين ياك ساهلين بصح puissante. علاش باسكو الناس داروا دي ريشيرش صابوا دي ميثود ساهلين عندهم تأثير ديريكت على المخ. داكوغ دونك اوتوماتيكمون راك عارف الانسان عنده الكوتي الابيض والكوتي الاسود نتاعه طاحت في يدي الناس كوم توت سيونس. تلقى اطباء عندهم تاليك عندهم جانب ضال كامل وتلقى دي ماناجر عندهم جانب دي ماناجر قباح اخر. لا بي ان ال سي ان بو بلو ديليكا. علاش باسكو قادر دير اون ميثود تبدل فيها انسان كاع. Par exemple, les gens utilisent